دمشق جوبر الساعة 3/2013، قصف عشوائي على الحي براجمات الصواريخ وقذائف الدبابات. الله أكبر. على فكرة مكشوفين. الله أكبر. الله أكبر.